دي حاجة حلوة كده. خلي بالك انت مشهور. وبما ان القلوب سودا وتشغيل الدماغ موضة وسكك الحب مسدودة عايش وحدي، وبما ان المحبة كلام وظلم الناس ما عادش حرام، مدام الصح بقى اوهام عايش وحدي، هعيش مع نفسي واتأقلم ومش هتعب، هعود روحي على روحي ومش هغلب، صحيح الوحدة مش جنة لكن غدر البشر أثر، هصاحب ضل في الأزمات وهسمع وقتي زي سكات، وهبعد عن عيون الناس عشان الناس ضميرهم مات، هصاحب